كلنا اتفاجئنا بزيارة الرئيس السوداني عمر البشير لسوريا ومقابلة بشار الأسد لمدة ساعتين ثم العودة. الغرض من الزيارة طبعا واضح جدا، وهم الكام صورة اللي اتنشروا فورا على وكالات الأنباء العالمية اللي هو يا جماعة سوريا ليها رئيس اهو وبيستقبل رؤساء العالم، والمية رجعت لمجاريها والدنيا بقت زبادي في الخلاط. الجيل الحالي كله وعي على الدنيا، لقى البشير رئيس للسودان. الراجل شهر يونيو اللي جاي يكمل 30 سنة في الحكم، لا وهيترشح لفترة رئاسية جديدة كمان. جه ازاي بقى ومين اللي جابه وليه قعد في الحكم كل ده؟ مش هو ده السؤال. السؤال التقليدي اللي هو يلا بينا يلا بينا. الراجل يبدو لك من بدلته المدنية وقصره اللي في وسط البلد انه راجل مدني وجايب انتخابات حرة نزيهة والدنيا بقى لذيذة وحلوة وكده. بس احب اعرفكم بالعقيد الركن عمر حسن البشير، قائد انقلاب 30 يونيو سنة 1989، رئيس عسكري وبدلة مدنية وجي في انقلاب 30 يونيو. هو انت بتتكلم عن مين بالظبط؟ لا يا فندم انا اقصد عمر البشير والله، بس هي الاحداث والتواريخ اللي ممكن تبدو متشابهة حبتين، بس في الواقع الموضوع مش مجرد انقلاب، الموضوع اعمق من كده بكتير. خلونا نرجع بالاحداث لورا شوية عشان نفهم الليلة دي بدأت ازاي. بعد استقلال السودان في 1 يناير سنة 1956 بدأت الأحزاب السياسية هناك تتشكل ويبقى لها وجود على الأرض. فكان في اليمين زي حزب الأمة اللي كان مدعوم من الحركات الصوفية الكتير قوي هناك، وكان في اليسار زي الحزب الشيوعي السوداني، ناصريين على بعثيين على ليبراليين وشوية حاجات كده، وكان في النص كده بقى الإخوان المسلمين. طبعا انت هتقولي دلوقتي انت حاططهم في النص عشان تدافع عنهم. اتقل انت بس واسمع كده وحكم دماغك واحكم بنفسك. يا رب بس الإخوان ما يبلكونيش بعد الحلقة دي. في الفترة من 1956 لحد سنة 1965 حصلت لخبطة كبيرة بعد استقلال السودان في مين يحكم ومين ما يحكمش. شوية مجلس سيادي ويشيلوه، شوية رئيس ويشيلوه، ويجي مجلس سيادي ويشيلوه، لحد ما جه واحد اسمه اسماعيل الازهري واستلم الحكم في 8 يوليو سنة 1965. وقبل يا مؤمن ما الراجل يكمل فترة رئاسته، وتحديدا في 25 مايو سنة 1969 صحى الناس الصبح على بيان من العقيد أركان حرب جعفر النميري بانقلاب عسكري والقبض على رئيس الجمهورية. مبتلين، احنا مبتلين بالانقلابات. المهم ان في الفترة دي كان الاخوان المسلمين قاعدين وشغالين وسط الناس ومحدش سمع لهم صوت، بيعملوا لهم قواعد شعبية وملتحمين مع الناس على الارض، وتلاقيهم واصلين لكل بيت وكل حارة. وكان زعيم الحركة الاسلامية ليهم وقتها هو الدكتور حسن الترابي، راجل حكيم وفقيه وبيدير المشهد بهدوء وبيتفرج وهو ساكت. الراجل كان مؤمن بنظرية التغيير البطيء، وان الامور يعني ما ينفعش تستعجل عليها ولازم تصبر على الطبخة عشان تاخد حاجة في الاخر نظيفة. اقنع الاسلاميين من قبلها بفترة انهم يدخلوا اولادهم كليات الجيش والشرطة ويخلوهم بعيد عن الاسلاميين عشان ما حدش يعني يسأل مين دول وبيعملوا ايه هنا. المهم ان قبل الانقلاب بتاع 69 ده قبله بسنتين سنة 1967 خرجت الكلية الحربية في السودان دفعة جديدة، وكان من ضمن الطلبة الخريجين طالب اسمه عمر حسن احمد البشير، كان عمره 27 سنة وقتها، وكان من طليعة الشباب اللي اتخرجوا من شباب الاسلاميين اللي هم اصلا مش عارفين اي حاجة عن فكرة الترابي وترتيباته. المهم ان انقلاب النميري حصل والناس بتتفرج ومحدش اخد اي اكشن. الله، طب ما الراجل اتخرج اهو والترابي بقى عنده عسكريين، ليه ما خدش اي اكشن؟ ده في عرف الترابي لان الطبخه لسه ما استوتش، وان خطته في الاستيلاء على الحكم بانقلاب عسكري كانت هي الخطه رقم 2، والخطه رقم 1 انهم يوصلوا للحكم عن طريق القنوات الشرعيه اللي هي الصندوق والانتخابات. قعد عمك النميري في الحكم من سنه 1969 ل 6 ابريل سنه 1985 لما قامت انتفاضه شعبيه ضد حكم العسكر اللي افقر البلاد والعباد وافقدوا الجنيه السوداني 80% من قيمته، ده غير الحروب الاهليه وغيره. اتنفى النميري وجي بعد منه المجلس العسكري يدير المشهد. مش بيفكركم بحاجه برضو؟ المهم ما علينا. المهم ان العسكر فضلوا يدير المشهد لمده سنه كامله لحد ما اخيرا وصل للحكم رئيس مدني اسمه احمد المرغني. عمك احمد المرغني جاب مين رئيس حكومه يا مؤمن؟ جاب واحد اسمه الصادق المهدي اللي هو اصلا كان رئيس الحكومه عند النميري قبل ما تقوم الثوره الشعبيه، اللي هو احنا ما عملناش حاجه. الراجل صوفي اصلي ورئيس حزب الامه، اكبر حزب صوفي او مدعوم من الصوفيه في السودان، اللي هو احنا شلنا قلده وجبنا شهيد. عمك حسن الترابي حاول معاه مره واثنين وثلاثه، يا عم احنا حزب كبير ولينا وزننا، اشركنا في الحكم وادينا عم وضعنا. والصادق المهدي ابدا يشيل الترابي من وزاره ويحطه في وزاره ومش مديهم حقهم ابدا. وهنا بقى قرر عمك الترابي انه يدخل على خطه رقم 2 اللي هي ايه؟ الله ينور عليه. كان وقتها اتخرج من الكليات العسكريه
حوالي 150 عسكري مواليين للترابي ومتوزعين على مناصب ورتب في الجيش، واعلاهم رتبه كان العقيد الركن عمر البشير. بس في مشكله صغيره هنا، 150 ضابط لوحدهم من غير عساكر واليات واجهزه اتصالات ما يقدروش ابدا يعملوا انقلاب في دوله بحجم السودان. فهوب بدا الترابي يجيب اجهزه اتصال من بره ويستوردها ويشتريها من كل حته، ويفصل كمان بدل عسكريه، ودخل عربيات مدنيه الورش عشان تدهن بالوان الجيش. الراجل قعد له بتاع 3 سنين كده ساكت يتفرج وهو محضر كل حاجه لحد يوم 29 يونيو سنه 1989 اللي هو قبل الانقلاب بيوم واحد. قبل الانقلاب بيوم واحد محدش من ال 150 ضابط كان يعرف التاني، ولا كانوا يعرفوا ان هم اتربوا على ايه، ولا كانوا يعرفوا ان بكره في انقلاب اصلا. الترابي نفسه كان اليوم ده اول مره يشوف فيها البشير وجها لوجه. خد بالك ان البشير كل مقومات اختياره للقياده، بس انه كان اعلى رتبه في ال 150 ضابط دول ومفيش اي ميزه تانية. كل حاجه كانت متجهزه، حتى بيان الانقلاب اللي قاله البشير الترابي هو اللي كان كاتبه. شبح انقلاب الجيش على ثوره الاسلاميين في الجزائر كان قدام عين الترابي، وعرف ان المجتمع الدولي مش هيسمح ابدا بتمكين الاسلاميين. يسمح بانقلاب ماشي، لكن اسلاميين لا. فكان الحل ان يحصل انقلاب بس يبقى انقلاب الاسلاميين ذات نفسهم، والاسلاميين ما يظهروش ابدا فيه لا من قريب ولا من بعيد، ويكون الجيش هو اللي متصدر. الترابي قعد مع البشير يوم الاربع قبل الانقلاب بيوم وفهمه الليل. قال له هتعملوا انقلاب بكره في الاعلام، بس انت كل ما عليك ان انت هتطلع تقول البيان، وباقي ال 149 ضابط هيأيدوك، وفي نفس الوقت هيعطلوا الاتصالات بين الوحدات وبين بعضها. رجالتنا هتلبس لبس الجيش على عربيات عسكريه وهتنزل الشوارع وقت البيان. الاتصالات بتاعتنا هتبقى هي الاتصالات البديله، وهنستقبل احنا برضو اي استفسار دولي او محلي، وهنعلن تأييد الجيش كله للعمليه. وبعد الانقلاب تبدأ تعتقل قادة الاحزاب السياسيه وعلى رأسهم انا. البشير قال له انت؟ قال له ايوه انا، عشان المجتمع الدولي يفهم ان انت ضد الاسلاميين. وفعلا يا مؤمن مشت الخطه زي ما الترابي خطط لها بالظبط. انقلاب البشير كان مجرد انقلاب اعلامي وبس. اول ما البشير قرا البيان الناس خرجت لقت عساكر واليات في الشارع، وقاده الجيش بيبصوا لقوا الاتصالات كلها مؤيده، فالكل سلم شعب وحكومه، واصبح عمر البشير بين عشيه وضحاها من مجرد ضابط جيش عادي الى الرجل الاول في السودان. واعتقل الترابي وقاده الاحزاب حسب الاتفاق، وبلع المجتمع الدولي الطعم، واصبح فتى الترابي هو من يمسك بزمام الامور في السودان. وبعد فتره مش قليله خرج الترابي وقاده الاحزاب في شكل مصالحه وطنيه وكده، وشكل الترابي بعدها حزب المؤتمر الشعبي الاسلامي. بس في حاجتين ما داموش للاسف. اولا بدات خيوط الليله تتكشف واللعبه كلها ظهرت، وده طبعا بعد السيطره الكامله ليهم هناك. واللي زاد وغطى هو استضافه السودان لاسامه بن لادن في الفتره من 1990 ل 1996، واتفرضت بعدها عقوبات على السودان كدوله تأوي الارهاب والارهابيين. والثانيه ان البشير نفسه صحي فيه الحس العسكري وبدا يرفض تدخلات الترابي. ولما الترابي بدا يلاحظ توحش البشير وانفراده بالسلطه، طالب في البرلمان سنه 1999 بتقليل وتخفيض صلاحيات رئيس الجمهوريه. وهنا بقى كانت اللحظه الفارقه، البشير حل البرلمان كله وسجن الترابي كمان، بس المره دي سجن بحقه حقيقي، وانتهى بكده شهر العسل. وثبت البشير في الحكم الى يوم الناس هذا، وتمت ادانته في محكمه العدل الدوليه بتهم ارتكاب ابادات جماعيه في كارفور ما دفعش على الكاشير بتهم ارتكاب ابادات جماعيه في دارفور، وصدرت مذكره بعدها باعتقاله. والنتيجه كانت خلال 30 سنه انهيارات اقتصاديه متتاليه، شعب بيئن تحت وطأة البياده، ديون بالجمله، ومصير مجهول لدوله كانت في يوم من الايام بيفيض خيرها على دول الخليج ذات نفسها. وفي وقت ما انا بسجل لكم الحلقه دي، في دلوقتي مظاهرات واحتجاجات في كام مدينه في السودان ضد سياسات الراجل اللي بيفكر يكمل في دوره رئاسيه جديده، وهو داخل على اعتاب ال80، ورايح يختم حياته كمان بدعم اكبر طاغيه وديكتاتور في العصر الحديث اللي قتل مئات الالاف من شعبه وشرد منهم الملايين، وده مقابل شويه دولارات رماهم بوتين قدامه عشان يحسن صوره الفتى المدلل بشار. بس مش واخد باله انه عشان يغسل بشار كان يلزمه حد تكون ايده نظيفه وملفه كمان انضف. مش هيلاقي للاسف، زي بن سلمان كده لما خد له لفه على الطواغيت اصحابه عشان يغسل دم الراجل اللي ذبح. بس لا بشار هينضف من دم شعبه، ولا بن سلمان هيبرأ من دم الراجل، ولا البشير نفسه هيترحم من التاريخ. زمن التزوير واللعب بعقول الناس ده في خيالكم بس، واحنا بقى قاعدين بنتفرج على المسرحيات دي كلها وبنضحك عليكم، وانتم مفكرين انكم اذكياء وبتخدعونا بقى وكده. فسبحان الذي سمل بالغشاوة اعينكم وجعلكم سلعة للسخرية بين العالمين. بس كده، سلام عليكم. وعسكرنا وعسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له. عسكرنا وعسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.